الوغ السلام عليكم لي زامي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا اليوم في واحد ليبيزود جديد. دونك ليبيزود ديال اليوم غادي نشوفوا بعض لي كوموند ديال لينكس. دونك غنديروا واحد التذكير. دونك اول كوموند غنشوفوا وهي cd. دونك cd هي واحد لي كوموند بحال قلتي go to directory ولا سير لهاد الديريكتوري. نقدروا مثلا نقولوا cd /var /log. احنا كما كتشوفوا كاينين في var log. نقدروا نديروا cd /desktop. دونك احنا كاينين في desktop، نقدروا نقولوا cd /desktop. كاين هنا ديجا في desktop، نقدروا نديروا بحال كاين cd desktop formation. لا دوزيام كوموند هي ls هي ليست، كتوريك شنو كاين في الداخل ديال هاد الدوسي هذا اللي سميتو فورماسيون. دونك مثلا غادي نديرو واحد الدوسي واحد اخر غنسميوه exercice. دونك باش نديرو هاد الدوسي كاين واحد لا كوموند سميتها mkdir يعني make directory. غنسميوه exercice. اوبلا من بعد غنديرو ls. دونك فاش درنا ls ورات لينا شنو كاين عندنا في الداخل ديال الدوسي exercice. الوغ غنمشيو ل cd exercice، غادي نكرييو واحد لو فيشي غنسميوه exercice 1. دونك باش نكرييو فيشي خاوي كنديرو لا كوموند touche، غنسميوه file .txt. ls غنلقاو بان عندنا file .txt. غادي نديرو touche file 2.txt. ls عندنا فايل وعندنا file 2.txt. الا بغينا مثلا file .txt نرجعها file 1.txt. دونك غنستعمل واحد لا كوموند سميتها mv move file .txt file 1.txt. غنديرو ls. دونك ولات عندنا file 1 file 2. اجيو نكرييو عاوتاني file 3. دونك غنديرو touche file 3.txt. اوكي كلير باش نمسحو التيرمينال باش يولي عندنا كلشي نقي. الوغ غنديرو ls. دابا بغينا نسوبريميو ان فيشي. دونك لا كوموند بور سوبريمي ان فيشي هي rm بحال remove. غنديرو rm file 3.txt. الا درنا ls file 3 ما بقاش عندنا. دونك الا بغينا نشوفو شنو كاين في الداخل ديال ان فيشي كنستعملو لا كوموند cat file 1.txt. دونك file 1.txt خاويه. الا بغينا نافيشيو شي حاجه في ليكرون كنستعمل لا كوموند echo. نقولو hello، ها هي غتافيشي ليك hello. دابا الا بغينا نكتبو في واحد الفيشي، كاين واحد ليديتور دو تكست اللي سميتو، كاينين بزاف، كاين نانو، كاين في، كاين فيم. انا كنخدم بواحد سميتو نانو. غنديرو نانو فايل 1.txt. دونك هنا نقدروا نقولوا hello this is my first file. CTRL X pour enregistrer, Y entrer. Alors il a جربنا نديرو cat file 1.txt غيافيشي لينا hello this is my first file. اوكي دابا الا بغينا نكوبيو هذا الفيشي هذا نديرو منه واحد النسخه واحده اخرى. دونك لا كوموند اللي غنستعملو سميتها cp بحال كوبي. دونك غادي نديرو cp file 1.txt file 1 نقدروا نديرو .copy.txt.
ls. دونك ولا عندنا فايل 1.txt copy.txt. دونك غادي نديرو واحد 4 فايل 1.txt 4 فايل .copy.txt. فوالا الا بغينا نافيشيو لي فيشي كاملهم نقدروا نديرو 4 étoile.txt. هاد الايطوال كتعني اي حاجه، يعني اي حاجه .txt افيشيها ليا. تقدر مثلا تكون نقدروا مثلا نديرو mv étoile.txt ولا نديرو rm étoile.xt باش نسوبريمو كاع لي فيشي txt ولا اي حاجه نقدروا نديروها. دونك فاش كنديرو هكا كتافيشي ليا فايل 1 فايل 2 وفايل 1.copy. دونك فايل 2 ما تافيشا ولكن حيت ما فيه والو خاوي دونك ما افيشاش لينا حتى شي حاجه. الوغ دابا غندوزو لدي كوموند ديال تريتمون دو تكست. دونك مثلا عندنا غندير واحد المثال wget www.cisco.com. هاد wget.cisco.com شنو كدير لينا؟ كتجبد لينا الكود سورس ديال لاباج الاولى ديال سيسكو دوت كوم. يعني مثلا غنجيو لهنايا غنديرو فايرفوكس الي فايرفوكس اوكي موزيلا فايرفوكس. اوكي دونك مشينا هنا alors www.cisco.com. دونك wget هي كتقول ليه جبد ليا هاد لاباج هادي، كوبي لي هاد لاباج هادي. دونك اش كيدير هو كيكوبي لك هاد لاباج هادي بكلشي بالكود السورس ديالها بلي فيشي ديالها بكلشي. الوغ حنا فاش درنا wget.cisco.com بغينا نشوفو شنو كاين في الداخل ديال هاد لاباج غنديرو ls. نقدروا نديرو ls-al ls-al زعما كتافيشي لنا لي فيشي لا دات دو كرياسيون ديالهم شحال فيهم من اوكتي و لي بروبريتير ديالهم شكون اللي كريا هاد الفيشي ولمن كينتمي. وهنا عندنا لي droits اللي كاين على لي فيشي حيت كما قلنا في الحلقه اللي فات في سيسكو عندنا اون هيرارشي دو droits. دونك كاينين لي زيتيليزاتور اللي يقدروا يكريو دي فيشي، اللي يقدروا يقراو دي فيشي، اللي يقدروا يديروا كلشي بحال غوت، وكاين لي زيتيليزاتور اللي يقدروا يديروا غير شي حوايج بساط. انا مثلا كاين هنا هاد الفيشي كرياه يوتيليزاتور حيت حنا يوتيليزاتور. دونك لو كرياتور ديالو هو هذا عنده الدغوا read write زعما يقراه ويكتب فيه. هنا الجروب وهنا others. مثلا هنا يوتيليزاتور كينتمي للجروب يوزر، لا يوزر كينتمي للجروب يوزر. دونك هاد الفيشي يوتيليزاتور يقدر يقراه، لي زوطر يوتيليزاتور يقدروا غير يقراوه ولكن ما يقدروش اكزيكوتيو الفيشي ولا يموديفيو. الوغ قلنا غادي نديرو واحد الكات باش نشوفو شنو كاين في الداخل ديال هاد الفيشي index.html. او غنلقاو بان هاد الفيشي كبير بزاف. وحنا شنو هو الغرض ديالنا؟ بغينا حنا نجبدو غير هاد لي ليان اللي كاينين فيه بلا ما نجبدو هاد لي زوطر لين ولا مثلا هادو ديال السكريبت ولا هاد الليست وهاد اللعيبات. حنا بغينا نجبدو غير www.webex www.cisco etc. دونك الا جينا نديرو هاد القضيه مانيوالمون راه هنا بقينا. دونك هنا كيجيو لي كوموند ديال لينكس. كاينه لا كوموند grep. نشوفو شنو هي لا كوموند grep. دونك اول حاجه اش كنديرو cat index.html بايب كنديرو grep بحال قلتي كتقول ليه داك السطر فاش كاين هاد الحاجه اللي غنعطيك مورا grep هي اللي افيشي ليه. مثلا غادي نافيشيو غنافيشيو href
فوالا. دونك هو هنا افيشا ليا كاع لي لين، افيشا ليا غير لي لين اللي فيهم اشغاف. الا شفتو هنا كاع هاد لي لين هادو راه فيهم اشغاف. دونك حنا غنقولوا ليه افيشي لينا سيدي غير لي لين اللي فيهم 3 دبليو www بوان شي حاجه بوان شي حاجه. حنا بغينا نجبدو غير لي سيت لي ليان ديال لي سيت ويب اللي عندنا تما. دونك غنديرو بحال هكا، غادي نقولوا ليه www هوب لا. اوكي دونك هو افيشا لينا لي باج اللي فيهم www هما هادو، ولكن افيشا لينا حتى شي لعيبات هنا الفوق. علاش؟ حيت حتى هما فيهم www. دونك هاد كيجيب لك لا ليني كلها. الوغ لا كوموند الثانيه هي كات. كات يعني كتقول لي قطع، وكتعطيها واحد الديليميتور. غنديرو مثلا كات مون دي باش تفهمو مزيان. غادي نعطيو مثلا، غنقولو ليه افيشي ليا غير من هنا حتى لهنا. دونك غناخدو هاد جوج ديال اللعيبات هادو ديال لي سلاش. غنقول ليه هوب هوب موان اف. الا قلنا ليه موان اف 1 يعني افيشي ليا توصل لحدا لي سلاش افيشي ليا اللي قبل. الا قلنا ليه موان اف 2 يعني توصل لحدا لي سلاش غتزيد افيشي ليا توصل سلاش الثاني. هذا سلاش الثالث، هذا سلاش الرابع. دونك شنو غنديرو واحد سلاش هوب لا موان اف 1. دونك هنا درنا موان اف 1 شنو غيافيشينا؟ غيافيشينا غير هاد البدايه ديال اشغال. دونك كيما شفتوه افيشي لينا هاد لابارتي هادي. الا بغيناه غنقول ليه موان اف 2. الوغ اف 2 افيشي لينا غير سلاش الاولاني. غنقول ليه اف 3 فوالا. دونك فاش قلنا ليه اف 3 يعني افيشي لينا داكشي اللي من بعد سلاش الثالث، وحبس في سلاش اللي من بعدو، حبس في سلاش الرابع. دونك هذا هو الديليميتور بلا كوموند كات. واحد لا كوموند واحد اخرين اللي غنشوفو وهي يونيك. علاش؟ هاد لا كوموند يونيك كتحيد لك لي لين اللي كيتعاودوا. دونك غادي نديرو يونيك فوالا. الا بغينا نعرفو شحال من لين كتعاود غنزيدوها يونيك موان سي. غتقول لنا سيسكو كتعاود 181 خطره، هادي كتعاود واحد المره، هادي كتعاود واحد المره. دونك هنا غتقولوا لي علاش حنا عندنا هنا مازال عندنا سيسكو كتعاود. هيا سيسكو الاولى كتعاود هكا، هادي كتعاود حيت فيها سلاش، هادي كتعاود حيت فيها هادي، هادي كتعاود حيت فيها هادي. اوكي ما كاين مشكل. غادي نزيدو نقيو القضيه. الوغ قلنا في الاول يونيك. اوكي دونك ماتنون خرجوا لينا بعد لي لين اللي فيهم بوين فيرغول ولا اللي فيهم فيرغول ولا اللي فيهم دوك جوج شرطات. اش غنديرو عاوتاني؟ غندير واحد الطايب غنقول ليه عاوتاني grep www ولا غنديرو ليه هاد يونيك غنقول ليه كات موان دي. غنعطي ان ديليميتور وغنقول ليه لو ديليميتور باردون هو هاد جوج شريطات موان اف 1 هوب فوالا. دونك دابا خرج لينا القضيه كلها مستيكيه مقاده. دونك شنو نقدروا نديرو؟ غنعاود نقدروا واحد اللعيبه عشان نقول لها عاوتاني يونيك. دونك نقدروا نديرو بزاف ديال لي كوموند ونبقاو غاديين وكنفلتريو. بحال مثلا هنا خرجت لينا هاد البوطون هذا، حنا ما بغيناش يخرج، بغينا حنا غير لي سيت ويب بوحدهم. دونك اش غنقولوا ليه عاوتاني اسيدي؟ غنقولوا ليه في هاد لو ريزولتا هذا اللي خرجتي لينا بغينا غير هادوك اللي فيهم www. دونك غادي نديرو grep www. دونك هنا نقدروا نديرو سامبل كوت ولا نقدروا دوبل كوت بحال فوالا. الوغ هنا حيت كاينين عندنا لي سيت اللي كيتعاودوا
غنقدروا عاوتاني نديرو ليه يونيك. الوغ علاش فاش درنا يونيك بقاو شي وحدين كيتعاونوا عندنا سيسكو اوكي سي بون. دابا الا بغينا نديرو اون لين دو كود وما يكونش فيها بزاف ديال غريب كات غندير واحد الخدمه تكون نقيه. دونك اول حاجه اللي غنديروها غنقولوا ليه غريب 3w. اوكي ثاني حاجه غنقولوا ليه كات موان دي سلاش. alors qu'est-ce qu'on a fait ici grep ouais نسينا demander slash. alors هنا نسينا le moins f غنقولوا ليه moins f بغيناش افيشي لينا داكشي اللي جا من مورا سلاش رقم جوج point f2 non point f3 voilà. وغادي نديرو واحد grep www اوكي وغادي نديرو pipe cut moins d double cote moins f1 يعني افيشي لينا داكشي من مورا double cote. اوكي وهنا غنديرو ليه unique فوالا فيسبوك يوتيوب سيسكو اتسيتيرا. الا درنا unique moins c غنلقاو بان سيسكو دوت كوم. اوكي دونك علاش هاد سيسكو هادي وهادي كيتعاودوا غنوريكم علاش. حيت عندنا دي زيسباس بعض المرات كيكون عندنا دي زيسباس وهما اللي كيخليو مثلا فاش كنجيو نرتبو ولا فاش كنجيو نفلتريو لي تكست ديالنا كيكون بعض الخطرات لي زيسباس هما اللي كيديروا واحد الفرق ولا طابولاسيون. دونك غنديروا واحد الحاجه غنقولوا ليه cat moins d espace moins f moins f2 moins f3 alors c'est quoi ce truc pam pam paralam pam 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 pam. Ah ok uniquement c random sort. ok donc نديرو عاوتاني unique voilà. دونك كلعنا نديرو عاوتاني واحد لا كوموند ديال unique. دونك هنا sort باش غير باش نرتبوه وهنا unique باش عاوتاني يخرج لنا غير هاد لا بارتي هاد لي دو بارتي. الوغ حنا الا بغينا ولا نشوف واحد لا كوموند اخرى كاين واحد لا كوموند سميتها host. هاد لا كوموند اللي سميتها host كتعطيها واحد السيت مثلا غنديرو كوبيي وكتعطيك لادريس اي بي ديالو مثلا سيسكو has is the for alias cisco.com acadins etc has address. دونك حنا الا بغينا مثلا نديرو عاوتاني واحد الفلتر غنديرو grep has address. اوكي الوغ الا بغينا لي زادريس اي بي ديال هاد لي سيت كاملين
ما نقدروش نديروهم مانيوالمون كل وحده نديرو ليها هوست. تخيلوا معايا الا كان عندكم واحد الفيشي فيه 200 ديال لي سيت وبغيتو كل واحد لادريس اي بي ديالو. دونك شنو غنديرو؟ غادي نديرو واحد لا بوكل فور، يعني واحد لا بوكل كتقول ليه هاد لي سيت كاملين اللي كاينين هنا سير لكل واحد ودير ليه لا كوموند هوست، سير لكل واحد ودير ليه لا كوموند هوست. دونك واحد بواحد واحد بواحد واحد بواحد. دونك هنا شنو غنديرو؟ غنديرو for e in. هنا غنديرو هاد الحاجه بانه غنقولوا ليه عطينا سير قلب في الريزولتا ديال هاد لا كوموند لي بين هاد جوج ديال الاقواس. حنا بين هاد جوج ديال الاقواس غادي نديرو هاد لا كوموند اللي كنا استعملنا في الاول. دونك باش تفهموا معايا مزيان، الوغ غنقولوا ليه بور اي ان هاد لا كوموند هادي، يعني بالنسبه لكلاستر هنايا do host $i. $i يعني داكشي اللي كاين في الداخل ديال هاد لا فاريابل هادي، وهاد لا فاريابل هادي كل مره كيكون فيها اون لين، كل مره كتكون فيها اون لين. host e وغادي نديرو ليه grep has address done. فوالا. دونك هو شنو دار؟ خرج لنا كل ليني عطانا لادريس اي بي ديالها. الا بغينا كاع نقادوها مزيان غادي نزيدو هنا يونيك ولا نديرو سورت يونيك. باش يرتبهم لينا. دونك فوالا عندنا هاد لادريس هادي، هاي لادريس اي بي ديالها، هاد لين هذا السيت هذا هاي لادريس اي بي ديالها. دونك هذا واحد من ليكزامبل، واحد المثال ديال فين كينفعونا لي كوموند لينكس، لي كوموند دو باز. دونك في هاد ليكزامبل هذا شفنا grep، شفنا cat موان دي اللي زعما ديليميتور كتقول ليه كتعطي لي ليميت فين غيقلب. شفنا لا بوكل فور، شفنا لا كوموند هوست، شفنا grep، شفنا سورت كتقول لي رتبهم ليا سوا باغ اوردر الفابيتيك. اي بي فوالا. دونك باش ما نديرش فيديو طويله عاوتاني غنوقف هنا. حاولوا ديروا نفس ليكزارسيس، حاولوا ديروا مثلا يكون عندكم ديروا كريو واحد الفيشي وحاولوا تخرجوا منه مثلا غير لي لين اللي مكتوبه فيهم ادريس ولا لي لين اللي مكتوبه فيهم .com، ولا ديروا ان بتيت اكزارسيس بين ما تولفوا شويه لي كوموند. ونتلاقاو في ان بروشين ايبيزود فين غادي نشوفوا 2-3 كوموند ان شاء الله. يلا تهلاو في راسكم بزاف. ولا عندكم شي كيسيون ولا شي حاجه نيزيتي با تقولهم لي في كومونتير.